مش دايما الحكايات بتبقى سعيدة، وحكاية النهاردة حكاية رومانسية بس ما انتهتش بتبات ونبات. هنحكي حكاية 11 ليوسف جاسم رمضان. يوسف كاتب بطل الرواية شاب كويتي كان مسافر نيويورك في شغل، شاف واحدة بتركب الطيارة اتوهم بيها وحبها من أول نظرة، وبمساعدة مضيفة الطيران اللي يوسف اتحايل عليها جت البنت قعدت في الكرسي اللي جنبه. وهو أصلا بيسافر كتير بحكم شغله، بس عمر ما حد قعد في الكرسي اللي جنبه. البنت دي أصلها كويتي سعودي، بس كانت مسافرة نيويورك علشان تزور جدتها اللي مريضة بالكانسر. وهو سألها مسافرة ليه، وهي حكت له الحكاية بس ما قالتلوش أي تفاصيل، حتى اسمها ما يعرفوش عنها. وهم في الطريق لاحظ يوسف إن الساعة 11 جت، راحت فاتحة بسرعة الموبايل ودخلت على تويتر تكتب تويتة. ولما سألها ده إيه، قالت له إن ده جروب بيدخلوا عليه يكتبوا كل أمانيهم لما تيجي الساعة 11 وكل يوم بيكتبوا أمنية ويستنوا تتحقق. عجبته الحكاية وقرر يبقى يعمل زيها. خلصت الرحلة ومعرفش حتى ياخد رقم تليفونها، وكل واحد راح لحاله. وهو اتضايق قوي، حس انه لا، هو عايز يشوفها تاني وعايز يكلمها. حاول يوصل لها معرفش، راح راجع لمضيفة الطيران اللي ساعدته وجابت له اسمها ورقم رحلتها والمستشفى اللي جدتها نازلة فيها، وراح جري على المستشفى بعد ما جاب لها بوكيه ورد عشان يعمل لها مفاجأة. واول ما شافته اتبسطت قوي وما كانتش مصدقه انه عمل كل ده عشانها. وكان كل العصافير والفراشات اللي في الجناين طايره حواليهم. واتفقوا ان هم يتقابلوا تاني يوم، وراحت فعلا في ميعادها وابتدت احلى قصه حب في الدنيا. وما كانش بيسيبها تغيب عن عينه لحظه حتى في الحلم. وكان كل يوم الساعه 11 يدخل على الجروب ويكتب أمنية واحدة بس، إنه عايز يتجوزها، وهي كمان بقت تعمل زيه. وفعلا راح خطبها، وأهلها كانوا مبسوطين قوي بالجوازة دي وعاشوا سعداء جدا. ولكن تعبت حبيبته وعرفوا إن عندها كانسر وراثة من جدتها. بدل البيت والولاد والحلم الجميل اتقلبت إن هما بيصبروا بعض على فراق بعض اللي هيحصل. لحد ما جه في يوم وكانت الساعة 11 ماتت البنت من المرض، وانتهت معاها حياته الحلوة والأحلام الجميلة. وبقى كل ما يسافر على الطيارة يسيب مكانها جنبه فاضي علشان كأنها قاعدة معاه. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. عجبتكم الحكاية؟ أنا فيروز يسري، ودي حكاية قبل اليوم.